والله هذه بكل صراحه انا فرحان بزاف، يعني بالمره الاولى نشوفوا باللي كاين تنسيق كامل وشامل ما بين التعليم العالي وما بين وزاره الصناعه. القوه تاع الجامعه الجزائريه ككل تنتج تقريبا 300 ألف دبلومي في العام. تصوروا لو كان برك العشور تاعهم يخلقوا النماذج، يخلقوا دي بروتوتيب. يعني نظن بكل صراحه الشيء الكبير اللي كنا نستوردوه من الخارج ما نقدروش منا فصاعدا ما نستوردوش مادام نقدروا نخلقوا الثروه اللي هنا في الجزائر. والتعليمات اعطيت للطلبه بلي كل بروجي فان ديتود ولا كل اطروحه في اخر السنه تكون مباشره مع احتياجات المجتمع. وفي هذا الميدان احنا بودنا تقريبا 20 أو 25% تاع حوايج اللي نجيبوا من الخارج نقدروا نصنعوها لهنا في الجزائر. على سبيل المثال الجزائر، الجامعة الجزائرية تستورد المواد الكيماوية، تستورد بعض الماكينات الإلكترونية نقدروا نصنعوها لهنا في الجزائر. وانا شفت درت التجربة مع لينيو في آخر التسعينات، خلقنا بعض لي زاباراي هكا الكترونيك ولينيو كانت قادره ديرهم. ودرك باش تكونوا على الصوره تقريبا 20% او 25% من الحوايج اللي نستعملوا في الجامعات وفي المستشفيات نقدروا نخلقوها لهنا في الجزائر. وهذه حاجه جديده، قدر هذه من المره الاولى نشوفوا باللي يعني المشكل هذا اللي عندنا تاع المرضى هذا خلانا يكون تنسيق، وقلصنا من المده اللي تخلي بنادم يفشل يدير ان بروتوتيب ومن بعد يفشل، خاطر يدير المده تاعو 6 شهور عام عامين ولا ما يفوتش خلاص. درك بالطريقه هذه نقلصوا المده، يعني اللي يخلينا نعقبوا من البروتوتيب لا فابريكاسيون اندستريال. واش معناه؟ معناه من درك صاعدا مادام الحكومه راهي مستعده لهذا الشيء هذا، التنسيق راه كبير وكامل وشامل، والمشاكل الكبرى وكل نقدروا نغلبوها. وانا نظن يعني باش تكونوا على الصوره هذا لي بروتوتيب هذا اللي شفناهم سي اون نوفيل فيزيون دو l'Algérie. واش معناه؟ اون بو كريي، اون بو تو كريي، سا سي ان ميساج بلي لي شيرشور الجيريان قادرين يديروا العجب. ils ont les moyens intellectuels pour pouvoir le faire. على سبيل المثال كان نجحنا ان شاء الله في الريسبيراتور هذا يتباع 25000 يورو، حنا نقدروا نخلقوه لهنا بوتيتر يسقى لنا 1000 يورو على الاكثر. دونك بالطريقه هذه نقدروا مام يجي واحد الوقت يكون اكتفاء ذاتي، ولا ربما نقدروا نستوردوا بعض الحوايج اللي تخلينا يعني تكون استقلاليه تامه تاع الجامعه. ودرك يعني هذه نظره جديده، سي اون نوفيل فيزيون، يفو بلو ريغاردي فير ليكستيريور. لازم يكون اكتفاء ذاتي من الناحيه العلميه، من الناحيه الاقتصاديه، من الناحيه الفلاحيه. سي لا سيونس اللي تخلينا نصفوا لهذا الدرجه هذه. والجامعه ككل اللي موبيليزي. على سبيل المثال نقدر نقول لكم باللي عندنا 6 جامعات درك راهم يديروا في لو ديبيستاج، 6 جامعات مع لومولوغاسيون مع الانستيتو باستور مع البروفيسور درار عطى تشريح ل6 جامعات يخلقوا لي تيست هذو تاع ديبيستاج. ما ديرش 3 ايام ولا 4 ايام، في ضرب ساعات برك نقدروا نشوفوا. وسا يعني كاين تنسيق كبير يبرهن مام الجامعات الصغار شاركوا ساهموا كل قلبهم. وهذه سي نوفيل فيزيون تخلينا نكونوا مرتاحين، سورتو نكونوا فخورين بالجزائريين والجزائريات. يعني الرهانات هذو في الشده هذه اللي بانت بلي نقدروا اتبرك، يعني ان شاء الله الشده هذه تزول نكملوا نستمروا. خاطر لونيفرسيتي دو فيتور سي لا سيونس، سي لا تكنولوجي، سي لا روبوتيك، سي لانفورماتيك. راكم شفتوا كل لا بلوبار دي زاباراي سي سا، وحنا قادرين عليها. لازم برك نتجندوا وتكون عندنا يعني منهجيه. Comment faire en sorte que l'Algérie soit indépendante
سي سا لا فري انديبوندونس سيانتيفيكمون تكنولوجيكمون، ونستوردوا من الخارج غير الشيء اللي ما نقدروش عليه، ويجي نهار ان شاء الله يكون اكتفاء ذاتي. سيد الوزير، هل هناك فيما يخص لقاح كوفيد 19 او البروتوكول الذي هل هناك ابحاث بالنسبه للجامعه الجزائريه من اجل ايجاد ربما في المستقبل لقاح او علاج لهذا الفيروس؟ لا، بكل صراحه الجامعه الجزائريه عندها امكانيات وعندنا خبراء كبار، والخبراء الكبار هذو راهم يدوروا في المخابر. درك رانا نديروا في شلف، كنا درنا في قسنطينه، درنا في تيزي وزو. يعني معناه يعني القوه تاع الجزائر ككل ماشي غير القوه تاع وزاره الصحه تاع الجزائر ككل، من الجامعات المستشفيات etc. تخلينا يعني نبادروا باش نتغلبوا على الصعوبات هذا. وانا بكل صراحه انا فرحان، وانا ديجا قلت لك 6 سنتر للتلقيح والدعوه اللي يقدروا ويساهموا. كنا نديروا في الصيف 50، درك نقدروا نديروا 500 في نهار. Et tout ça, c'est des résultats encourageants. ما كناش ننتظروا فيهم. وبكل صراحه يعني سي اون تري بون سوربريز، يفو سافوار سي اون تري بون سوربريز. جامعات صغار هكذا كيفاش يبادروا. يعني النظره اللي كانت عندنا احنا لازم تتغير. الجزائر ما فيها غير الخير، ليسونسيال سي دالي فير لا سيونس فير لافنير، مي لازم تكون ثقه في لي جون، وحنا عندنا كل الثقه. وبكل صراحه الدوله هذه هاي توفر كل الامكانيات باش يعني باش لو جيني كما يقولوا بالفرنساويه، لو جيني تاع كل واحد يقدر ينفجر. Et donc dans ces conditions, inchallah, on peut et on doit être autonome scientifiquement et technologiquement. Voilà, barakallahu fik. Est un véritable miracle en ce sens que nous pouvons vaincre pas mal de problèmes par la science. J'ai donné instruction pour que les projets de fin d'études, les thèses de doctorat se fassent sur des sujets appliqués, avec les besoins du pays. Ça va même plus loin, on va faire des salons, كل عام نشوفوا يعني les bonnes idées. Et c'est là où il y aura cette étroite relation avec le ministère de l'Industrie pour ne pas perdre de temps, l'homologation. À partir du moment où l'homologation est faite, on peut passer au scale-up. Mais l'Algérie est capable, 20 à 25% de ce qu'elle utilise comme équipement, comme produits chimiques, comme produits biologiques, peut être créé par l'université. Nous pouvons tout faire. Si on a imaginé que si on a 30 000, sur les 350 000, 30 000, 10% barque. C'est 30 000 start-up. L'université Kekoul, c'est un immense incubateur. 30 000 start-up, c'est possible, on peut le faire. On peut créer des micro-entreprises. Et les nouveaux statuts de l'université, c'est ça. Il faut laisser les gens s'épanouir. Il va le plus loin possible. Donc l'université doit permettre la création de richesses. L'État ne peut plus donner de travail. Il faut que l'université donne la possibilité aux jeunes qui sortent de l'université de créer son propre emploi. Et c'est ça notre affaire. Faire en sorte qu'on donne technologiquement, scientifiquement, les moyens aux jeunes de pouvoir s'épanouir. Pourquoi il y a 3 ministères? 3 ministères des start-up, de la petite entreprise. يعني toutes les idées qui يخرجوا من الجامعة, il faut qu'on les fasse fructifier في الميدان. Et là, c'est tout à fait possible. Et l'université algérienne a changé totalement et fondamentalement de stratégie. Voilà.